القاط، احترمك، مو لقاطك ولا رتبتك، احترمك لشخصك. اني انت جايب سيطرة، المفروض تنزل تعرف عن نفسك وحياك الله. شوف. تفضل. انت اول شيء، انت شنو قائد انت؟ شنو قائد؟ يعني انت المسؤول مالتهم؟ قلب، انا امر سيطره. الامر مال السيطره. شوف، انا احترمك انت كامر. نعم. هذا شنو هذا؟ هذا سيدي النائب. أي. يريد يفوت من هنا، والجندي مالك يقول لي ممنوع. تمام. طلع التابلت، طلع التابلت بسرعه، راح ندقكم بالتابلت، نشوف اذا اكو برقية بيكم او لا. اذا ماكو برقية حبيبي تتوكل بالله. تمام؟ يلا خليه يشوف. ما عد شوف اذا اكو برقية بالسيارات او لا. وين يداوم هذا النائب؟ وين يداوم؟ مسؤول بالدوله. حبيبي، مسؤول بالدولة على العين وعلى الراس، بس وين يداوم؟ بيا جهه؟ بيا دائره؟ بيا وزاره؟ مسؤول، هاي معلومات خاصه. اقول لك ادري مسؤول، وين يداوم؟ بيا جهه؟ بيا دائره؟ وزير، وزير. وزير، تمام. ايه. وزير شنو؟ يا وزارة؟ وزارة الماليه. وزارة الماليه. يعني شوف انه وزير ماكو الماليه، اكو برقية بي سيدي، يفوت؟ ماكو اي برقيه. عزيزي، انت حمايه؟ اي نعم. يعني ماكو اي برقية بالوزير. سلمنا على الوزير. شنو ماكو؟ هي شنو؟ كيفك؟ عزيزي، سلمنا على الوزير وقل له للوزير انه ممنوع يفوت من سيطرة جهاز مكافحة الارهاب. تحياتنا لك وللوزير. يلا عيني. اسمعني اقول لك، اسمعني اقول لك. شو تقول لي؟ هاي الكلام هذا خليه لك، زين لو مو زين، غصبا ما عليك نفوت من هنا. دروح دروح دير وارجع. شنو دروح؟ شو انت ما تعرف تحكي؟ دروح. اسمعني، شنو كيفك هي؟ شو انت ما تعرف تحكي؟ روح بابا روح. شنو روح؟ روح. ما نطلع. روح. نفوت غصبا ما عليكم من هنا. روح للسوي. فهمت لو لا؟ روح للسوي عصب، اقول لك روح. اسمع، اقول لك ترى هو والله خلاك هنا تصير. اقول لك روح. لو ما هو انت ما تصير اصلا. دروح لك، دروح دروح تناحي، روح. شنو؟ روح قشمر. شنو كيفك؟ تلقى شامر هنا، أنا ما تخلوني نفوت. دروح. ابو جعفر، ايش يصير بالسيطره؟ روح يلا عيني روح. سيدي، هذا واحد ينعتل ما يخلينا نفوت من هنا. دروح، صلعتك كأنها راس بوربرين، دروح. يلا حبيبي يلا. يلا. سيدي، شنو بالع خاولي؟ صوته ماشي بيه. يلا عيني. شنو روح. كيفك هي؟ انا راح احكي السيد عليك، وقف لي شوف. روح حاكي، روح حاكي. تعال عيني. حط لنا، جيب لنا شخص مثل هذا وحطه هنا. حتى شوف هاي الهتليه المسربتين اللي سووهم، اللي خلوا لهم وزارات من امه. ابو علي حبيبي، اكو امر. شباب، ما اخليه يفوت. حط، اذا وصلنا هسه 1000 like عليها وياهم. يلا ايد وحده شباب، ايد وحده، ايد وحده، ايد وحده، ايد وحده، ايد وحده، ايد وحده، الكل يحط like يا اخوان. هذا شافني عباله هيك ما يدري بي انا. نزلوا سيارتك، نزلوا. نزلوا، واذا نزلوا شنو يخوفني؟ شنو؟ لا لا سيدي. شنو يخوفني؟ واذا نزلوا، واذا نزلوا شنو؟ يخوفني؟ هذول الجهلة ما يخلونا نفوت منه. وعليكم السلام، اهلا وسهلا سيادتك. هلا بيك. حياك منو الله الضابط سيادة هنا؟ الوزير. منو الضابط هنا؟ تفضل سيادتك، وياك الرائد مصطفى. انت على اساس قاطع الرتل ما تخليه يفوت؟ حسب توجيهات رئيس الوزراء انه تم اغلاق هذا الطريق وممنوع اي شخص يعبر، حسب توجيهات المعالي. كيف منو يا حبيبي؟ النائب وياك. انت نائب لو وزير؟ الحماية مالتك يقول انت وزير، ممكن تنطيني هويتك؟ نائب البرلمان. لا شلون الحماية مالتك يقول انت عليك وزير؟ هاي امور شخصية ما نقدر نحكي بيها. تمام. حماية للرئيس. تمام. صوت حبيبي. تمام. السيد القائد العام للقوات المسلحة امر باغلاق هذا الطريق، لان هذا الطريق حاليا اكو وفد دبلوماسي جايين، فأمر حبيبي، بإغلاق الطريق. نعم. ابني بارك الله بيك وبارك الله بجهودكم. احنا عندنا شغل ولازم نطلع. لا يعني دا اقول لك نائب بالبرلمان وياك. تحياتنا لك سيادة النائب، انا بخدمتك، بس اعذرني لا انت ولا حماياتك تقدرون تعبرون من هنا. اي والله. اسمعني لك، ترى تحكي ويا سيدي الرئيس، احنا مستعجلين. اقطع صوت. اولا انا لحد الان محترمك، لحد ارجع. الان، لحد الان عسكري لا محترمك. تصيح حبيبي. عمري لحد الان انا محترمك والحماية مالتك جاي على صوتي. ترى بس والله سيطرة. اسمعني، انا جاي وياكم باسلوب حلو، بس قسما عظما لا اذبكم ورا الشمس انتم وهاي سياراتكم، فهمت لو لا؟ تمام. سيدي، لازم تربيهم. ممكن سيادتك تتوجه سيارتك بس النادي بيك، النادي العمليات، اذا امره وتفوت تفوت، اذا ممكن سيادة النائب توجه سيارتك بس النادي، وانا اجيك، انا اجيك. يلا تفضل. يقول لك هذول حماياته واقفين يمه، تمام؟ عضلات. باوع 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 علي. شوف، اسمعني، الخطة كالاتي. تمام؟ هذولي كانهم ما يردونها، يعني ما شلون اقول لك، ما يخافون من عندنا، شو ما يخافون من عندنا ذولي. تمام؟ يعني. اسمعني اسمعني، سد الطريق بالهمر، سد الطريق. الطريق، سد الطريق. سد الطريق، سد الطريق. اصبر، انا بس اشرب لي مي، اشرب لي مي، عطشت، اصبر لي. تمام سيدي، تمام. اصبر لي، اشرب لي مي، عطشت. شباب، ما عندي غير حل، ارميهم. اذا جبنا 1000 ارميهم، يعني تصير معركة كبرى احنا ورئاسه الوزراء. انتم بكيفكم، نرمي نرمي. شباب، الكل يشارك المقطع، الكل شباب، الكل الكل، والله حرامات. هسه المفروض 1000 احنا، بالقران المفروض 1000، والله العظيم. الكل يشارك شباب. هذا الرابط الجوا، نسخه ودزه جماعتك، او تضغط على الشاشة وتدوس ارسال. يلا شباب، يلا شباب، اخوتي، يلا. والله المفروض هسه 1000 احنا، بالقران 1000 المفروض، والله العظيم. صح لو لا شباب؟ فشدوها، فزعتكم. يلا يا الله، خل اروح. عسكري لك، يلا راح نتوجه انا وياك ونقول يا الله. يا الله. يا الله. شباب، قبل لا اتوجه للنائب، قبل لا اتوجه، اريد تكبيس ما يوقف، لان راح يصير الحكي خشن. اريد اللايكات ما توقف، اللي ما حاط like يحط like، اللي ما مشير خليه يشير، راح يصير الحكي خشن. نقول يا الله ونتوكل. يلا تعال. باوع باوع، طلع سلاح، طلع M4، طلع سلاح M4 بيدك. وعليكم السلام لوفي. يلا باوع، بس لك وينك واحد بالمكافحه شايل كلاشنكوف؟ لك M4، M4، شيل M4. تمام. طلع من الهمر M4، تلقى بالهمر M4. يلا بسرعه. وعليكم السلام ابراهيم. يعني بلا زحمة عليك، ممكن تدليني النائب وين بيا سيارة قاعد؟ عيني ابو التاهو وين قاعد؟ هذا يمكن بالسيارة اللي بالنص. السلام عليكم سيادتك. عليكم السلام. الله يسلمك. سيادتك اذا ممكن بس الحماية يوخر، بس ينطيني مجال احكي وياك، اذا ممكن بس الحماية يوخر. انطي مجال ابني، انطي مجال. قلبك. تفضل. عيني سيادتك، انا ناديت هسه بيك للعمليات وقالوا ماكو اي نداء بيك سيدي، فنرجو المعذره منك سيدي، وفدوى قلبك سيدي تنسحب بدون مشاكل. حبيبي، يعني دا احكي وياك بالعين باسلوب حلو. أي؟ ليش تخليني اجيك بالعين الما حلوة؟ انا لحد الان اقول لك افتح لي السيطرة، افتح لي السيطرة لا يصير غير موضوع. اسمعني، انا لحد يلا ترى السيد مستعجل. انا حبيبي عندنا شغل، عندنا شغل ومستعجلين. انت اسكت لا تحكي، لا حلقك كفركه بالنعال، اسكت. باوع سيادتك عيني، انا لحد الان محترمك. على ما جاي تطاول انت. مو محترمك، هذا ريقي نشف من وراك، جاي اقول لك ممنوع، ممنوع تفوت. يلا دي روح. ترفع صوتك. افتح السيطرة لا اعتقلكم هنا والله. من افتح السيطرة يا ابني يلا. شاربك افتح السيطرة بتليفون، على من؟ شاربك يا زينب الشحاطة. تتجاوز على الرئيس، افتهمت لو لا؟ اسكت لك قشمر، اسكت. جاب لك قشمر انت. رجع يلا رجع، ممنوع يلا. بتليفون واحد، بتليفون واحد، اقسم بالله. بسرعة. نزل سلاحك، نزل سلاحك، نزل سلاحك. اعطيني امر سيدي، خل افرغ المخزن بسرعة يلا، اريد نفوت مستعجل سيدي. افتح السيطرة يلا. بس اسمعني. افتح السيطرة يلا بسرعة. اسمعني، اي واحد يموت بالسيطرة انت تتحمل مسؤولية. افتح السيطرة دا اقول لك يلا سريع. انا اعطيت امر. يلا اسمع كلام لو لا. انا اعطيت امر بس خلاص. هذا عنده صدر. انا اعطيت امر اي شخص، انا اعطيت امر اي شخص يعبر سيطرة جهاز. حبيبي امرك مو علينا، امرك لفه وخليه بجيبك. افتح السيطرة دا اقول لك يلا. دنزل لي دنزل لي دنزل لي دنزل لي انزل. ما انزل هيك نماذج. افتح السيطرة يلا. لك انت مسؤول. بسرعة يلا تحرك. لك انت مسؤول. نزل سلاحك لك. يلا بسرعة. بس المسؤول احكي وياه، بس المسؤول. لا ترفع صوتك. تقطع صوت. ما يا حبيبي. بس هذا عنده صدر. اسمعني، انا جاي احكي وياك بالعين وغاتي، جاي اقول لك اخذ ربعك واخذ حماياتك وانسحبوا، ما عندنا مسؤول يفوت. ناديت بيك. ممنوع، قالوا اي سيارة تطب للمنطقه. الله يعني الله يخليك لا تخليني ارمي عليكم، والله ارمي، عندي امر ارمي، بالقران ارمي، بالقران ارمي. يلا يلا. كيفك؟ يلا انسحبوا. انسحبوا. انسحب يلا. انسحبوا يلا. انسحب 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 يلا. انسحب يلا. يلا انسحب يلا. قواويد. انسحب يلا سفله. انسحبوا. عندي امر ارمي والله. خليك خليك مايم عليهم، خليك مايم عليهم، خليك. اي سيادتك. خلي سلاحك عليهم. ما يحترمون. ارجع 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 ارجع. ده عمك نعلب. ارمي عليه. رجلي الله لا يوفقك خرب. اصعد بالامر، اصعد اصعد اصعدوا. لك اصعد، لك اصعد اصعد. هرب امل. سيادتك وياك، سيادتك وياك. لو يطير للبصر اجيبه، لو وين يطير اجيبه. انزع الرتب والله، والله انزع الرتب اذا ما لزمته اليوم. بالعباس ابو فاضل انزع الرتب. شين واحد لك هيك تسوي بيه؟ يضرب السيطرة قدامك وما ترمي عليه؟ رميت سيدي والله، بس هم راحوا، شو اسوي لهم؟ هم راحوا، شو اسوي لهم؟ هذول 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 هذول. اوقف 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 اوقف. الحكي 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 الحقهم. سيدي على الهمر ما تمشي. اي هو صعد كاديلاك، وين الحق بيه اني؟ ارمي على التايرات اذا تقدر، ارمي على التايرات. مانوش سيد مانوش. متنوش صار سيدي صار. والله انزع الرتب بالعباس، انزع الرتب بسرعة بسرعة بسرعة. شين واحد بسرعة، راح اطبق الهمرات على الشارع بالجادريه، على الجادريه راح اطبق الشارع، السيارات بشارع الجادريه. okay جيب لي سيارات لاند كروز وتعال بسرعة بسرعة. جيبوا لي لاند كروز، اريد لاند كروز تجيني بسرعة. نادي نادي على المقر، خلي يجيبون. علم علم سيدي علم بسرعة. تعال تعال انت تعال. ليش ما رميت على المسؤول؟ ليش ما رميت؟ رميت انا، رميت رميت والله ما رميت. شباب رمى هذا لو ما رمى. والله رميت والقران ما رميت، والقران ما رميت. قدامك سحلوني سحل. شنو والله رميت؟ والله رميت سيدي، سيدي رميت اني، رميت على التايرات. رميت على التايرات؟ هو مسؤول كبير، هو مسؤول وخاف خاف يطيرنا. صدق تحكي انت؟ الا فصلك مفصول انت. يلا روح يلا منا. مفصول مفصول والله، والله قلت لك روح روح مفصول راح. هذا الجند فصله، هذا فصله، هذا يقول لي مسؤول، هذا ما اقدر اسوي له شيء. ونادي له على قوة خلي يجون. وينهم؟ تمام سيادتك. شباب ايد وحده الكل احنا شباب، like كل احنا، like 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 يا اخوان. ICTS لك انت همر بالقوة تمشين، جايبي لي كاديلاك. دربو ارجعه ارجعه لو افصله. ارجعه اذا الشيارات اكثر من التكبيس ارجعه والله، والله رجعه صيحة يا نادي. محمد شكرا على الدعم يا عمري. ايش قد جابوا رجعه؟ شين واحد نادي على هذا العسكري اللي فصلته هسه خليه يجيني. تمام سيد. يريدك. شين واحد انت خدران؟ لو شنو شو نادي عليك خدران عبالك؟ لا لا سيدي ما ابي اشياء الله وكيلك. والله كأنك خدران. شباب اللي ما متابع خليه يتابع، شباب اللي ما متابع خليه يتابع، يلا شباب. شين واحد اذا تسمعني، الولد حسين اللي كان وياي اللي يخاف من المسؤول خليه يتوجه لي للسيطرة بارك الله بيك، للموقع. وجه. تمام سيدي. باتجاه باتجاه سيدي. تعال تعال والله لم المتابعين بالعباس ابو فاضل اللي ذبك سجن. تعال شباب والله العظيم، والله العظيم راح ارجعه. هذا اجى تعالي جيبه صيحة. وين اللاند كروز؟ شو ما جبت لي سيارة مال مكافحة سريعة؟ جيب لي سيارة وتعال تعال يلا. وجيب لي عنصر عنصرين وياك يمي خلي يجون. باوع. سيدي انا جيتك طلبتني. انت جيتني مو؟ نعم سيدي. انا فاتح تلفزيون حاليا موجود على البث المباشر. نعم سيدي. تمام، يعني هذا مقطع فيديو. والله تمام كلهم سيدي. كتبوا لي رجعه بالقران، كلهم كتبوا لي رجعه، بس انت ليش تخاف من المسؤولين يا اخي؟ لا تخاف، انت خوش زلمة. سيدي انا اول شيء اشكر متابعينك. نعم. وثاني شيء احنا نخاف، يعني تدري هو هم هو قال قبل اخاف ما شباب، شوفوا هم قال اخاف، هم قال اخاف احنا شباب. نخاف مو على مو شيء سيدي، انا عندي رتبه، انا اخاف على عيالي، اخاف على رتبتي. خاف على رتبتك لعد المن تريد تدافع على هذا الوطن؟ الله يخليك، احنا اخوه. تدري هم ايديهم طويلة، ايديهم طويلة هم. واذا شو ايدهم نسوي؟ طويلة احنا لا نوقف بوجههم. الله يخليك، الله يعطيك، يعني لا تخاف. منا ويجي سيدي تدلع. هاي انا وياك بعد. تمام، وهاي احلى تحية من يا عمام، انت من يا عمام؟ انا ربيعي. شباب احلى تحية لعشيره الربيع ابويا وكل العشائر الموجودة. تسلم، اكثر عشيره تسلم. موجودة حاليا ويانا بالمقطع مال اليوم من يا عشيره؟ شوف العشائر. تسلم سيدي. تحياتي لك ولعشيرتك، وانت انا تسلم، بخدمتك، تسلم واني سيدي. اسف لان يعني صيحت عليك، بس انا ضجت من ضربوا السيطرة وانت ما رميت بالقران، ضجت. لا سيد عادي. شلون سيد عادي، مو عادي؟ مشكلة. لا والله. انا خادم لك سيدي. والله مو بس شو تسوي؟ عادي. انت تدري هو اللي يقول لك انا برلماني. برلماني؟ مو السيطرة وراه. برلماني هو مو برلماني؟ هو برلماني. برلماني. مسؤول. مو برلماني، برلماني. يعني بر الامان. اي هي احنا وياك سيدي، الامان يمنا احنا. تمام، ها هي شباب اللي ما متابع حسابنا يتابع حسابنا فدوى قلبكم، ويشترك ويانا بهاي الهدايا مال هدايا القلب، يقدر يشترك. يلا شباب اللي عنده ورده، اللي عنده هاي، يلا عين هسه راح نسوي شو نسوي انا وياك؟ باوع، اريد يصير قلبك قلب اسد. سيدي. okay؟ اريد إن شاء الله قلبك سيدي، يصير إن شاء قلب الله اسد. سيدي. راح اداهم هذا المسؤول واعتقله، والله اجيب راسه، إيه. والقران اجيب راسه. الا نكتله. لا اجيب راسه، اجيب راسه، راح اجيبه هنا. شباب ايد وحده، ايد وحده، كل احنا على اللايكات. يلا يا اخوان ايد وحده. شوفوا هسه البث ايش قد، خليه يوصل الف، خليه يطب الف، خليه يطب الف فدوى قلبكم. ايد وحده كل احنا نكبس، خليه يطب الف. فرحوا جهاز مكافحة الارهاب. يلا اخوتي ايد وحده وياهم حسين، انت هم نكبس ايد وحده. يا سيدي صار. فرحونا، الله يفرحكم شباب. والله العلي العظيم يعني انا قناتي بالازرق مليون، باليوتيوب نص مليون، فهنا هذا التيك توك هو الوحيد الي ما عندي غيره، okay؟ فقط هذا الرسمي، ما عندي غيره. لو عندي غيره اقول لكم، بس انا ما عندي غيره، فقط هذا. فاللي اروح لكم فدوه، شكرا شكرا شباب. نسخ الرابط وتكبيس على الشاشة، نسخ الرابط يلا يا اخوان. يلا ابو شاهين حبيبي بارك الله بك، وجهنا السيارات. يلا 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 طيني، يلا عيني تعال اصعدوا خلينا نتوكل. يلا يلا صعدوا. ناديت على الولد يسحبون الهمرات؟ ناديت سيدي، ناديت. فرقة شين هاء خليجة همين هم تجي. تمام سيدي. عيني اللي اريده من عندكم راح نتسلل على بيت المسؤول، تمام؟ تمام سيدي. اريد اسلحة كواتم، اريد مسدسات كاتم، واريد انفورات كاتم. سيدي. okay؟ الكل كواتم. يلا عيني ولا تخافون من شيء، تمام؟ لا سيدي ما نخاف. هاي يا سيدي هاي ماكو خوف ان شاء الله. عندك جندي حسين شوية يرجف. جندي حسين لا ترجف بعد، خليك خوش زلمة. شباب الشيارات خليها تطب الف شباب. شياراتنا ليش؟ ما دام انت الدولة قلت لي انا بظهرك بعد هاي يا بر اماني يا هو بعد ما نخاف منهم. يلا سهلة سهلة، بس خلي حاكي المتابعين ثواني. شباب متابعينا فدوى لقلبكم، اضغط على الشاشة، مو تضغط على الشاشة راح يطلع لك ارسال للاصدقاء، ارسال. دوس ارسال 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 هيك، ارسال ارسل لهم كلهم شباب. الكل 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 شباب. الكل فدوى لقلبكم. يلا يا اخوان. يلا شباب، راح اروح اداهم هذا المسؤول اداهمه. يلا شباب الكل يسوي ارسال. الكل شباب، اي شخص حاب يحمل اللعبة وينضم ويانا خليه يتابعني ويراسلني ويبشر. اسم ال server عراق توب. يا الله يا الله. عيني قدرت تحدد موقع بال GPS؟ اي سيدي، طالع في موقع حاليا. تمام، اللي راح يصير كالاتي، okay؟ تمام. راح نداهمهم ونعتقل المسؤول بدون ما نرمي ولا طلقه. واضح؟ بدون رمي، تمام. اي بدون رمي. تمام. بدون رمي، بدون رمي. راح اداهمه واريد من عندكم اخذ الحيطة والحذر والانتباه الشديد. صار ان سيدي. شاء الله سيدي. سيدي يا انا الله. مسدس عندي كاتم بي، كاتم الصوت. كاتم الصوت لو كاتم البندقية؟ يا الله يا الله يا لا، الله. كاتم الصوت سيدي. ما تفتح face cam شباب، من يريد يشوفني كاميرا؟ اذا جبنا كلمة كاميرا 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 cam، اكتبوا cam، اذا جبناها على قد البث 1000 واحد كاتب كاميرا افتح لكم كاميرا. وانا ما افتح كاميرا، مفاجأة تعرفوني منو. عيني، اوه هاي سيارته، هاي سيارته. سيارته سيدي، سيارته سيدي. اصبر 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 اصبر، خلنا نطلع قبل، خلنا باع بيته ايش كبره، باع بيته. باوع، خلنا اطلع قبل، خلنا اطلع قبل، اذب السيارة ورا بالجراج. نطب لهم من جوا. ونطب لهم من هنا. اي تعال، شلون اقول لك؟ عندك كاتم؟ اعطيني كاتم. اصبر، مسدس كاتم، هذا المسدس خل اشد له كاتم. اي هسه صار كاتم، صدق صار كاتم. لك لا ترمي سيدي. يلا. مو كاتم صوت، ما يسمعون ما يسمعون. يلا يلا خل اعبر، اصبر اصبر جاهز اصبر. سيدي، روح. دنقو دنقو شباب، الكل كاميرا، الكل كاميرا شباب. ايم بسلاحك يسار يمين، ايم بسلاحك يسار يمين. اي لا لا تسوي حركات، شو تسوي؟ باوع تعال تعال، زل على هذا الباب، تاكد لي من عنده مفتوح لو لا. تاكد لي، تاكد لي من هذا الباب مفتوح. اي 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 والقران ما ادري بيه مفتوح، والقران سيدي. هذا مال خدم. يلا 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 باوع. طب قبلك خاف كل شيء يصير. يلا هاي كاميرا، هاي كاميرا، وقف وقف، هاي كاميرا خليني اضربها. وخر وخر وخر. طب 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 طب، تعال تعال. كلمة كاميرا شباب، الكل كاميرا. يلا هاي كاميرا، هاي كاميرا. ايش سويت سيدي؟ اسكت يا ضرب الكاميرات، اسكت. عراق توب اسم ال server شباب، كاميرا كاميرا، اي الكل كاميرا. اسمعوني علي. سيدي. من صوف راح اصعد الدرج، اريدكم تجون هنا يمي فوق، من صوفكم تجون. يلا صار سيدي. يا عمري مشتاقتك يا روحي. اخبارك امورك؟ والله بخير يا عمري، شو اخبارك؟ شباب جاي يسمعون؟ الحمد لله. ما جاي يسمع شباب، ما جاي يسمع. حبيبي افتح لي كاميرا اريد اشوفك، صار لي وين ما شايفتك. فدوى عمرك، شلون طالع؟ ما جاي يسمع شباب. راسيتك حلوة. يما يا عمري اليوم جايك الاربعين. هو هذا المسؤول شباب جاي يخاف، هو هذا. لا حبيبي بس استخدمت شيفت ليلي هواي تعبت مني. لا ما اريد تعبين بس وياي. ايش بيج؟ انا فهمتك انا لعب. يا حبيبي اقول لك حياتي. اي قولي يا عمري. سمعت عنك انه انت على اساس ضارب عساكر وهيك شي، شنو هاي؟ يا معودة خلي يولون ذولا، شنو الصراصر ذولا؟ يروحوا لك فدوة وانا وياهم. اكيد غصبا ما عليك. يلا تعال عمري اريد اشبعك دق. اليوم جايك، اليوم نربي، اليوم بحيل الله. تعالي حياتي بسرعة بأسرع وقت. طالع عسل يا روحي. صوتك مبين متعوبة شوي، تعبانة، ايش بيك؟ خما كلش مريضة. كلش، لا تعبانة من الرقص. سين لازم واحد أجيت شغل جهاز لي. التصنت واعرف ان الهوية اللي جاي يما يحكيها منو. سين واحد. عمري يا روحي يا ام اللول يا قلبي انت. اوه ام اللول. يا روحي انت. اليوم full دلال اليوم والله. اي حبيبي. جايب لك المالات مال الشعب كلهم. اي صراحة محتاجة اني ورقة ما تكفيني حياتي. شنو ورقة؟ شنو ورقة؟ كاديلاك اليوم هدية الك، مو عيب؟ غصبا ما عليك. حسابك البنكي اليوم اترسه فلوس، فلوس الشعب يمي دا اقول لك. سين واحد. حبيبي انا اريد مرسيدس، يعني اريد مرسيدس اخر موديل. اي سين حياتي. واحد هذا سيدي. هذا المسؤول بس جاي يحكي ويا بنيه اسمها ام اللول. تعرفها هاي ام اللول؟ منو؟ منو هاي ام اللول؟ بس يختلف. قاعدة بربيل. قاعدة بربيل، ادري من تعرفها انت؟ منو هاي ام اللول؟ من هي؟ اريدها ذهبية يا والله سيدي. شباب، منو هاي ام عادي اللول ولا يا اخوان؟ بالمقطع منو هاي ام اللول؟ من الامارات يا عمري انت، ايش عندي غيرك انا ام اللول يا روحي. يلا راقصة حبيبي، راقصة. بسرعة تراني 7 راقصة؟ قعدت. بس اقول لك انا فاني. هاي ما شاء الله الدولة كلها تعرفها. منو ام اللول شباب؟ ام اللول منو؟ ام اللول منو؟ ما تنظف نفسك okay؟ لو مو okay روح هي الحمام شوي. نينوى. مو هي شوية محمضه الفانيله اليوم، طبيت بسيطره. وشو كل فلوسي ما سامحها سيدي. حبيبي خما تعبوك هذول. ما ادري انا المشكلة ما جاي اسمع لان قاعد يم الميز، هو بس يقوم يتقرب منه، يجي يتقرب من الباب اسمعه. خلي يولون. يا عيني حبيبي، يلا بسرعة روح نظف قومت. فانيلتك هاي الخايسة يلا. ماشي يا روحي ماشي. انا هسه شوية صارت لي شغال، بس راح اشوف الولد برا اللي يريدوني، تمام؟ يلا حياتي روح بسرعة. يلا. تعالي bye. اليوم baby. اليوم بربي لا اليوم شباب سوى ايد واحدة ايد واحدة ايد واحده، كل احنا نكبر شباب، خلي تكبيسنا يوصل ل 2000. ما لك دخل. 200,000 شباب. تعال baby. يلا يا يلا. روحي يلا. يلا عمري. حياتي، يلا bye. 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 مرحبا وساتي حياتي. يلا. حياتي. ارسل كل فلوسي. اصبر، محمد. ارفع ايدك. ها شنو؟ ها شنو؟ ها ارفع شنو؟ ايدك. ها شنو؟ ارفع ايدك. ها شنو؟ ارفع ايدك، ارفع ايدك جواد. من انتو؟ عسكري كلبشه. من انتو؟ كلبشه. من انتو لك؟ كلبشه. وقف وقف. اقعد، ابرك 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 ابرك. ها شنو؟ ابرك. من انتو؟ عساكر، طبوا طبوا بسرعه، طبوا، تعال خذوه. من انتو؟ اسكت كلبشه، شيله. شنو؟ شيله على كتفك، شيله على كتفك، شيله. ها شنو؟ شيله. ها شنو؟ يلا. حماية حماية. ولك ايش طوبست انت؟ شيله منا منا. حماية. منا منا، طلع من الباب الخلفي. وش ام اللول؟ انت رايح على اربيل، حماية. سيدي جيبوا ام اللول. لا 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 لا، وين تجيبوا ام اللول؟ هاك لا تتطاول لك. جيبوه ام اللول، مو تعال. حماية، وين حماية؟ سد ها شنو؟ حلقة. من انتم لك؟ سد حلقة، سد من انتو؟ حلقة، سد حلقة، جيبوه. جو لك. اصمت لك. صمت صمت، اصلع الكلب. اليوم والله ما بقيكم اليوم، اليوم بنداء واحد والله لا شايلكم اليوم. راح نطب الف، راح نطب الف شباب، يلا شدوها شدوها، تكبير شباب، لكم كفو، جيبوه شباب. من هاي ام اللول يا اخوان؟ من هاي ام اللول؟ صدق راقصه. سيدي خلينا نجيبها. لك سيدي. عوفني لك. اقول لك هسه خلينا ناخذه للمقر ونشوف ام اللول وين. اخ يلا. لو الزم ام لك اللول. فوقني لك فوقني. يلا. فوقني. ترند. فوق. طبنا ترند بالتيك توك عمي، التيك توك كله طفى. يلا جيبوه سيارتنا بسرعه، جيب عليني. سيارتنا، جيب سيارتنا وين سيارتنا؟ بسرعة. سيارة وين سيارة؟ جيبوها. وين؟ سيارة معرض. لك فوق لك. جيب السيارة تعال بسرعة. لك حماية لك لك. حبيبي سيدي. اصبر اصبر. كل واحد دفتر والله، والله كل واحد دفتر عندي، روح على اربيل اليوم دعت امك، كل واحد دفتر والله. تعطينا كل واحد دفتر ونطلعك؟ كل واحد دفتر. تمام، سوي له اجبار دخول، انزل عسكري، سوي اجبار دخول. كل واحد دفتر عندي، روح على اربيل. سوي له اجبار دخول. لك حماية. يا حماية، اجبار دخول سوي له. شباب سمعتوا شو يقول لي؟ يقول كل واحد يعطيه دفتر. سد الباب يلا. عليه. صعدوا. كل واحد. انتوا يا جهة انتوا. احنا يا جهة، احنا السيطرة، الناس الفقرة اللي يحترموك ورميت عليهم. لا لا اصعد اصعد. اصعد يكفي، اصعد اصعد يكفي. بعيني. صعد، صعد. بعيني. احنا الناس الفقرة اللي رميت علينا. اصعد. هسه بتليفون تليفون واحد للحجي، والله ما تبقون، والله ما تبقون. خلي الحجي يفيدك. والله ما تبقون بعيني. اسالك سؤال وجاوبني. خلي تفيدك ام اللول. أم لا اللول. تتطاول على ام اللول. أم لا اللول. تتطاول على ام اللول، لا تتطاول حبيبي، لا تتطاول انت على هاي ام اللول. تغني لك فلوسي وكل فلوسي. ما عليك انت حبيبي، ما عليك. شو أنت سيدي، بس لا. بس خلنا زين بس على قرعتي طب. شو يصير منك محمد الحلبوسي؟ بعيني بعيني بعيني. سهلة. بعيني. وين ما تاخذوني اخذوني. ثواني. وين ما شباب، تاخذوني اخذوني. شباب بالمقطع شباب، تردون نلقي القبض على ام اللول همين؟ خلينا نشوف ايش قاعد يكتبون ام اللول. حاليا 1100. سولف لنا ام اللول وين؟ من يلقي القبض؟ انا ايش عليك انت؟ انت ايش عليك حبيبي؟ اني انت ايش عليك؟ اني هنت كرامتك هسه من ضربت السيطرة وصرت خوش زلمة، صرت خوش انت عرفت هسه من اعتقلت؟ عرفت من اعتقلت؟ منو؟ لو بعدك ما تعرفني. منو انت منو؟ هسه راح اشوف. يلا خلينا نشوف. هسه راح اشوف. كلكم فصل واعتقال، كلكم. والله بزود كله على مود ام اللول مو؟ ام اللول والله ذب استقالة ذا حبيبي. ذب استقالة ذا طلعت من السجن انت والله. هسه نشوف. والله كلكم فصل واعتقال. ما تخوفنا. التعليقات كلها تريد ام اللول، يا معودين ام اللول هاي شنو دولة شنو هاي؟ اقول لك ام اللول تحصلها هاي. سيدي هاي ما سامع اغنيتها؟ لا والله. تغني علي؟ ام اللول انا بظهره. اكو رجال عندك بيها. هسه راح تنور بالسجن. اكو رجال راح تنورنا بالسجن ونشوفك والله شلون تصير رجال انت. نزلوه نزلوه لابو اللول، جيبوه انزل لك، نزلوه لابو صلعه. سيد بس خلنا نفحص هاي بي. يا هي هاي هاي توثيه؟ يتحمل مثل ام اللول؟ جوا لو ما يتحمل. لا جوا. يلا جيبوه. ارد لك اياها ب10 والله. والله ارد لك اياها ب10. تحية عسكري. جايينك وهاي. ايش قد ام اللول؟ من يريد ام اللول؟ لا حد يدوس على الشعار شباب، هذا الشعار 100 مرة قلت لكم شيلوا من القاع، ما يصير. ها سيدي؟ هذا اللي خلى الشعار مال الجهاز بالقاع، خله هنا علم امريكا، خله علم ام اللول. لك لا تدوس على علمك. صاير خوش زلمة، تضرب سيطرات. هسه شوفك الزلمة، هسه هسه هسه. اصمت. هسه انا تقول له اصمت، انا تعتقلوني لك بعيني، لك بعيني. بغرفة التحقيق. يقعد على الميز ويقعد عليه ونسولف وياه. يدخل هنا اريد اثنين من الجهاز يقعدون يسار يمين وحقق وياه، يلا عيني. بس خل افوت شوية، خل افوت خل افوت اطلع. قعدوا. قاعد يا قدامي. افتح ايده وخليه يقعد على الكرسي بالحركات يدور على الكرسي. ولف مسلاح. هسه انا بعيني الا ادبكم والله. ولا كلمة وقعد على الميز. شباب اكو ورا. اسمك الكامل وهويتك. معروف انا. اسمك الكامل. شو اسمك؟ شو اسمك؟ معروف معروف انا حبيبي. شو اسمك؟ اسمي معروف. اسمك معروف معروف سيدي معروف. تمام معروف. ايش تشتغل؟ مالك شغل حبيبي. مالك شغل؟ مالك دخل. اصلخه بالتوثي على راسي. اتحداك. لا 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 سيدي بس خلي. لا تخليه ينشب. انا هاي التوثيه ضامها لغير شغله مو براسه. لا تخليه ينشب. ها؟ خليه ينشب. ها؟ ويحكي بمكان ثاني. انشب لك؟ لا تخليه يدخن. ذب الجقاره قوة. طف الجقاره ولك. طف الجقاره. طف الجقاره. ما عليك ما عليك. شلون هيك احنا شنو مكافحة الارهاب لو شو اسمه الحب؟ اخذت جقاره منه؟ طبعا. لك عسكري؟ سيدي كتلة؟ ده كتلة ضربه بالتوثيه على راسه، اخذت جقاره منه. يلا ذبها ذبها قاعد ارد لك اياها ب10 والله. هسه شلون صرت؟ 10؟ لو 7؟ 10 يلا اوقف هنا. يلا اقعد. قعد يلا قعد. ما هي علاقتك بام اللول؟ علاقة سطحية. علاقة شريفة لو عفيفة؟ ايش قد صار لك تعرف ام اللول؟ شو لك دخل حبيبتي؟ شو اللي دخل؟ شو لك دخل انت قلب؟ ضربة. ضربة ابو ايدي. ايدك ضربة حقك. فهمت؟ ايدك انا اعلمك. اخ قوموه، ذب عليه مي قومه. ارجع. يلا اوقف لك اوقف. اوي. تمام، عندك صور ام اللول؟ ضوى عليه بالله. عندك صور ام اللول؟ عندك صورها ولك؟ موجود موجودة. تمام، اخذ تليفونه بامر قاضي يتفتش تليفونه مو هسه. زين. انت منين جايب هاي القوة ومن اعطاك الامكانية ترمي على سيطرة جهاز مكافحة الارهاب؟ حبيبي ابني انا نائب بالبرلمان اقول لك. نعم بالبرلمان. نائب بالبرلمان. تضرب سيطرة. واعلى منك واعلى منكم كلكم، فهمت لو لا؟ اضربه. السيطرة هاي بتليفون واحد هسه عزلها. تمام. والله اضربه اضربه. انت اضرب. ده عزلها عزلها يعزلها ابو نغفه. بعيني. هاي جديدة مال ابو نغفه. العسكر اللي ورا خليه يقمز. العسكر ورا خليه يقمز مقلج. ارجع اقعد. اقمز. لازم حسين اقمز. تمام. هل توجد علاقة انثويه انت وام اللول؟ انثويه شنو؟ يعني مو انا ما اقدر يعني احكيها. علاقة حميمه. فسايد اكو؟ عندك انت فيسد ويا ام اللول؟ يعني انا نائب شو تتوقع مثلا؟ تمام. ام اللول وين ساكنة بالضبط؟ ما اقدر اقوله، ما أقدر. زين، هل تعتقد انه انت ام اللول عندكم امكانية انه تقدرون يطلعونك من السجن من التحقيق؟ تليفون واحد، انطيني تليفوني. اعطيه تليفونه بالله، خليني اشوف والله شلون يطلعون. اعطيه تليفونه. هذا شوف والله يا زلمة ابن زلمة يطلعك منه، اعطيه تليفون. حاط خلفية وياها. تمام، اعطيه التليفون، هذا شوفه والله شلون ام اللول. شباب شو تقولون؟ راح يقدر تقدر؟ تعال اوقف هنا، تعال اوقف هنا. اوقف هنا وخابر قدامنا بالله. خلينا نشوف والله. الو. ها حجينا رايدك بشغله. ذول المكافحه اريدك تادبهم من صغيرهم لكبيرهم. اخذوني الغرفة للتحقيق بالسيطره مال المكافحه وضربوني ودا يحقون وياي. اي حجينا، انا تحت امرك، فدوى لعمرك، فدوى لعمرك، ممنون منك حبيبي حبيبي. تم. شنو تم؟ شفتها متاني. ابشر ابشر. هسه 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 يا حجي راح يجوك العياله عيني. شباب باقينا 20000 نطب 200000 يا شباب. الحجي هسه لك اقعد. هسه تعرف يا حجي. اقعد على الكرسي، اقعد على الكرسي. اقعد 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 اقعد. ما اقعد. اضربه ما اقعد. اضربه هسه راح يقعد. لا تمد. من ينضرب يقعد. اي قوموا. تعال قوموا. اقعد على الكرسي. اقعد اقعد اقعد. انت من تنضرب ترتاح، تحس شي ترجع لك الطاقة، ترجع لك. اقعد هسه راح تشوفها الراحة. اقعد لك اصلع. اقعد اقعد يلا. ايش بيه الاصلع؟ اقعد. انت تحكي زايد. اقعد. امك جايبتك وقفه. اقعد. ليش ما يقعد؟ تقعد تعرف تقعد ولا لا؟ شنو هذا؟ هذا حتى بالقعده يعاند؟ قاعدة سيدي قاعدة. سيدي بس خلنا نحطها بهذاك المكان وهو يقعد. بالحنتيره تحطها له بالحنتيره؟ نعم نعم سيدي. لا مو ايش قد مجربوها؟ اقعد. اقعد ولك. اقعد. تمام. تتحمل لو ما تتحمل. حاليا راح يتم ارسالك. اذا نشوف انت قلت انا عندي مجاميع يقدرون يطلعوني من هنا. وهذا الشيء بعيد. هسه راح تشوفهم. هسه راح تشوفهم. انا هسه صار لي ساعة ثاني كل شيء ماكو. انتم كم فارغين بس حكي، واحنا كجهاز وكقوات امنية ما نعترف لا بيك ولا بمسؤولينك. فاهم لو لا؟ تمام؟ والله مو بكيفك وراح يتم وراح يتم ما عليك تعترف بينا دولة. واحب اقول لك شغله واحدة، ام اللول راح تلحقك وياك بالسجن. ضل احلم ضل احلم. انت وام اللول راح تصيرون سوا بزنزانه واحدة. فاهم؟ ضل احلم ضل احلم. اجا واحد اقرع سيدي. شنو واحد اقرع؟ من هذولي؟ منو هذولي؟ جوكم العياله جوكم. شنو هاي؟ الله الله الله. جوك ذولا بلعوا سريع، بلعوا سرسريع. ما بي شيء سيد طلع. ها شنو هاي صار؟ سيدي اطفر سيدي اطفر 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 سيدي. طفر. ها شنو هاي؟ ها ايش صار؟ ايش صار؟ صاب انا سيدي. صوباكم؟ نادي على الطبابه. وراهم وراهم. ايش صار؟ فوق فوق السطح فوق السطح. ايش صار؟ سيدي ام اللول وياهم. ايش صار؟ هذول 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 بالباب. ارميهم ارميهم. شرد سيدي شرد. ارموهم ارموهم. ارضى ارضى ارضى. طلعوا لنا سيارات بسرعة خلينا نلحقهم. واضح. هذا واحد من عندهم، هذا واحد من عندهم. ايه ذبه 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 بالسيارة، ذبه بالسيارة، ذبه بالسيارة اللي ورا. تعال اصعد حاقد اصعد. خيانة سيدي خيانة. خيانة؟ عساكر سيدي ورانا. انت فاتح التلفزيون مو؟ نعم نعم. شو اسمك انت؟ شو اسمك؟ عاقد؟ سيدي طاقوا المدينة، انت وين رايح هيك؟ اصبر. شباب متابعيني بالمقطع حاليا انا راح القي القبض على ام اللول وعلى هذا زوجها مثل خطيب. عافية ولدي بارك الله بكم، عافية ولدي. اي روح الموقع بارك الله بك. حتى الموجة هكروها. هلا سيدي. تعال انزل. شباب راح انزع الرتب. راح انزع الرتب اني واعذروني. والله العلي العظيم. ما بيدي شيء. انه انا استقيل وذب استقالة من رتبتي العسكرية، لان اللي صار هذا اهانه يعتبر، صح لو لا؟ اخذ ثارك. تمام. اذا جبنا لايكات تقريبا شباب، اذا جبنا لايكات هسه احنا 200,000، اذا جبنا 300,000 اخذ الثار. حتى يصير لي واهس، انه والله العظيم واهس ما عندي، واهسي راح. يعني تخيل انا وحدي، انا احقق واني الاضبط، ادري ماكو عساكر فوق كانوا بالسيطرة. يعني ما كان اكو عساكر فوق، اكيد كانوا اكو حمايات فوق، شلون طبوا؟ شلون وصلوا لي جوا غرفة التحقيق؟ شلون؟ هاي كلها اسئلة واجوبة لازم نعرفها. اذا اكو خونة شباب، يعني اكو خونة، مو؟ اكو خونة لو لا بشرفكم. اشوف هذا بالسيارة اللي وراي منو؟ الله يساعدك حبيبي سيدي. أنا بعد ما أمن بيكم، أكو خونة أكو خيانة بالموضوع. سيدي معتقل واحد هم. أنت معتقل واحد؟ نزله. خله أوصل. هذا سيدي. انطق الشهادة. انطق الشهادة. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. عوفوه هذا، هذا مسلم طلع. اسمع. تسمعني؟ خريان، خريان. انت لا انت روح بعد، روح هرول منه، اركض. روح اركض، روح، اركض روح. طلع مسلم، روح اركض، روح. اوقف. اقول لك. سيدي. طبعا انتم لزمتوا الفقير وعفتوا التماسيح. اللي شردوا التماسيح. والله سيدي ذولا وقعوا بيدي. وقعوا بيدك؟ انت خدران، انت حتى صوتك من تحكي خدران. لك ارتجل ارتجل ارتجل، الله يخليك، الله يوفقك. صح ذاك الجندي. تعال جندي، سيدي هذا انا خدران، هذا تعبان. جيبه. عسكري. عسكري. انت هم خدران؟ شو كلكم خدرانين؟ الله يخليكم. تعبان هذا سيدي، واقع. تعبانين. من تعبانين؟ شلون طبقوا علي غرفة التحقيق؟ تعال انت والله العسكري، انت خدران؟ شنو يهمك سيدي؟ لا لا سيدي هذا. عين تسمعني؟ عسكري من الفرقة الخاصة. عسكري، الله الله، شنو هاي؟ شنو هاي؟ قناص قناص. هذا طلع مو مسلم. اصبر اصبر اصبر، بس يمد راسه لقطة. اذا ما حطيتها له بالمثلث. اي سيدي. والله بالمثلث احطها له والله. اضرب. مثلث اقول لك، وش كم مثلث عندنا احنا؟ مثلث برمودي. تمام يلا عيني، مشونا يلا مشونا، خلينا نروح ندور عليهم. مشونا. تعال حاقد، تعال اصعد. باعوا اهل السلفادورات، صاروا قدامنا، صاروا قدامنا، امشوا قدامنا، امشوا قدامنا، امشوا قدامنا، يلا بالسلفادور اللي قدامنا. على هذا العسكري التعبان. لك دمشوا، لك بوتات انتم، امشوا امشي يلا. قصدك شنو قصدك؟ يلا ما يمشون. اي مشوا. يعني 4 صالات قصدك؟ اي صالات، server صالات. شباب سيرفرنا كله قاعات. اكو واحد يقول server عراق توب مو server، والله مع الاسف. هسه دا اقول لهم كلهم يكتبون عراق توب. هسه لك لا اكو القوية يقولون تمام كلمة عراق توب بتوصل للف. لا اله الا الله. نشوف كلمة عراق توب ايش قد راح توصل، شيء على شيء. هذا عراق bro، لا حبيبي عراق توب، عراق توب مو بوتات ولا قاعات ولا صالات، كلهم لواعي. فالكل تكتب عراق توب، اي streamer YouTuber حاب ينضم لمدينتنا حياة الله. عراق توب مو بس عراق توب، توب قلوب. اسال علي ال server owner حاقد وشنايزر، هيك يقولوا لك. هاي اكتساح شباب، اي streamer تشوفونه يلعب GTA الطبوله كله عراق توب، عراق توب، كون يدوخ بالوضعيه. اكو كفو. شوف الاكثر 5000 تريدها سيدي؟ اي والله اذا 5000 يكتبون عراق توب. اي والله. يلا هسه المتابعين كفو. بس شوف هاي وصلنا ايش قد؟ 68. 100. شوف يوسف ملبوس، يوسف ملبوس. صدق ملبوس. لا حد يكتب لنا اسم server ثاني شباب، الكل عراق توب، جيش عراق توب. والله انتم اللي جاي تكتبون عراق توب بالقران الكريم راح اسوي لكم server ديسكورد وكلكم تطبون يمنا، كلكم راسلون وتابعون وكلكم تطبون يمنا. انا واحد انزل لكم الرابط. واضح؟ يلا شباب ايد وحده تكبيسنا والكل تكتب عراق توب. 300 لكم 400 400. ماكو غير ال 5000 سيدي. والله ما اقبل، ما اقبل. هسه اوقف القوة كلها. بعد هذول البلابيص وراي جاي يمشون. اصبر مو قلت لهم سيارة قدامي؟ اصبر. ولكم سيارة تصير قدامي، غير حماية سيارة قدامي تصير. تمام سيدي. يعني انا احميكم. يلا شباب 500 500 خلوها 1000 1000 على عناد المضغوطين. يلا 1000 سيدي، 5000. رمضان جاينا وش اسمه وترتيبات. شباب تريدون نبث لكم برمضان مو؟ اي بس كتبوا عراق توب، عراق توب شباب. سيطرة اليرموك بارك الله بيك. عراق توب، عراق توب، توب توب توب. هاي على عناد المضغوطين بويه. شباب ليمون عليهم، رشوا ليمون عليهم من تقولوا لهم عراق توب والله. ليمون متابعين رشوا عليهم ليمون. اقول لك حاقد، اوقف اوقف اوقف. نسوي عركة مال المتابعين، نخلي المتابعين يتعاركون ويانا؟ لا اله الا الله. شلون؟ يعني متابعيني هسه ذول ويانا الشباب هم كلهم اخوتي، تمام؟ اخليهم يدخلون معركة يتعاركون ويانا، احنا نتعارك وهم يجون وياي. شباب الكل عراق توب، عراق توب، عراق توب، هيك عراق توب، عراق توب. عراق توب شباب، جيب اخوك ابن عمك خالك. يلا هاي السيارة خلصت بنزين، خرب. خلصت بنزين هاي السيارة. خلصت بنزين، دير لها دير لها، عندك جريكان عندك شيء دير لها. عندي جريكان. اي دير لها سوي لها اصلاح. عراق توب 1100. اقول لك انت من انت؟ تعال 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 من انت؟ السلام عليكم سيدي. وعليكم السلام، شنو انت من انت؟ انا ما ندري كحلي سيدي، جيت ويا الامن الوطني جينا وياكم. شنو؟ ما ندري كحلي من الامن الوطني سيدي. اعتقله. لا اله الا الله سيدي، وياكم من الامن الوطني سيدي. شنو رمي رمي علينا، رمي رمي رمي. اعتقلوه هذا بالامن الوطني، اعتقلوه اعتقلوه سيدي. وياك سيدي وياك. اعتقله اعتقله. ارفع ايدك، قيده قيده وخليه بالصندوق، قيده وخليه بالصندوق سيدي وياكم. اقطع الكلام. لا اله الا الله. اقطع الكلام لك، حطوه بالصندوق. هاي الداخل يلا. رمي من البيوت علينا، رمي من البيوت، رمي من البيوت. قطعات هنا سيدي، خلينا نتحرك سيدي. يلا يلا يلا. صعدوا صعدوا. شنو علاقتك بام اللول ابو الامن الوطني؟ صعدوا بسرعة، نتحرك، لازم نتحرك. اي هو هذا، هو هذا سيدي، هو هذا. ام اللول شو تعود هذا لك وياهم حبي؟ سيدي، وياهم ام اللول شو هذا. تعود لك انت ابو الامن الوطني؟ واحد جرم علينا من هذا هذا هذا. عوفه، كل كلب يموت، عوفه الاصلع هذا. اصبر، هذا واحد من حمايات ام اللول، شوف وجهه كأنه خصوه ما تشلب. وصعد. حب سولفنا اللي قاعد ورا. ام اللول شو تعود لك؟ ام اللول عراق توب شباب. ام اللول بعد شو ما تعود لك؟ 1800 لا خليل. حبيب ام اللول انا واحد من جماعته، واحد من الحماية. انت حماية ام اللول؟ حمايتها اني. انت حمايتها مو؟ وهسه اعتقلتوني، بس الله ما يخلصكم. ام اللول تعرفها من ما تعرف؟ شنو هاي سيدي؟ انا ليش ما يقول الله ما يخلصكم؟ ام اللول هاي هي الدولة، هي القانون. ثواني ثواني بس، اريد فزعه، اريد فزعه. شباب شباب شباب، صاحبي ضربني بسمار هسه والقران الكريم. صبروا صبروا صبروا، بالقران ضربني بسمار صاحبي، بالقران. قال لي شنو عراق توب واصل لحد الان 2000. بالخوه اترجاكم رجاء، والله اترجاكم رجاء، تكبيسنا يوصل 5000، 200000 شباب، 300000، وعراق توب توصل 5000. فدوى قلبكم لا تفشلون وياه، هاي اريدها منكم اليوم، اريدها منكم كلمة عراق توب تجيب توب 5000. يلا شباب، ما اريد توقف كل بث. اي نسق نسق عراق توب شباب، هذا عراق توب شباب. هذا اللوجو الراتب نزل، الراتب هذا اللوجو ماله ما بي. شوف جتكم ام اللول. يلا عيني خلينا نتحرك، يلا خلينا نتحرك. شنايزر. ها حبيبي. ام اللول قرأت عندنا بال GPS. وين ام اللول؟ وين جتكم ام اللول؟ والله جتكم. هسه اطلع المربع ثواني. بسرعة بسرعة. شين واحد وشين اثنين، بارك الله بيكم. ترى انا عندي GPS، يعني من اخذتون راح يندلون بكانكم. امن المنطقة، امن المنطقة بالكامل، سيتم مداهمة منزل ام اللول. سيدي مربع 7100 سيدي احنا لازم نعتقلها هاي سيدي شوف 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 شوف. يلا واضح واضح، كل السيارات تندلكم راح تجيكم ورب العز. سيدي ام اللول تجيبكم. اسمعك. مربع 6036. واضح واضح، يلا خلينا نطلع اليوم، نطلع قدام ما نطلع وراك. 7036. يلا يلا اطلع قدام يلا. شباب عراق توب، عراق توب، يلا اخوان عراق توب راح توصل، والله راح نوصل 3000 حاليا. يلا عسكر اللي صعد ويانا، واحد منكم يجي يسلف الدور الثاني بسرعة. اي اذا نبقى هنا راح الله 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 الله. يلا بسرعة بسرعة، اطلع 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 اطلع، روح روح روح. عراق توب وصلت 3000. يلا شباب شوفوا، يعني من ساعة كنا، يعني من ساعة كنا تفاعل، بس هسه نزل. والله قلت لكم هذا باستقاله احسن بالقران، حاقد هذا باستقاله، لان لا كلمة عراق توب طبت 5000 ولا تكبيسنا وصل 300000. انا متفقين تكبيسنا يوصل مليون اليوم والله، بس ما اعرف. كفو كفو سيدي، اليوم يطببونا ان شاء الله. بس شوف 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 شوف، اسمع اسمع، حالي بنيه هدوش تقول لي شو ما فتحت كاميرا. لا اله الا الله. هدوش انا اذا افتح كاميرا قبل نرتبط. مباشرة من طرفين. والله راح نوصل 5000، والله ما فشلوني. اروح لكم فدوه متابعين الغوالي، الله يسلمكم. ما يطببونا، ما يطببونا. اتحداك تحدي يطببونا، وسرى يحلم. لا ماك لا تحدي ولا شيء. شباب ايد وحده على الشاشة، راح نطب 300000 تكبيسنا، والله تكبيسنا بيض. حلو، باقينا شيء قليل على 300000 شباب. هذا البث انحضرنا، جانا حظر حاقد. غير تحط علامة صح من جوا. جانا حظر شباب. باعوا جانا حظر على البث، احرف انجليزية فدوى لقلبكم. لا هو كملوا كملوا عراق توب، كملوا كملوا هسه يروح. كملوا كملوا. ما حاط علامة صح مو من شغلك؟ والله حرامات، اقول البث ليش هيك قام ينزل. اقول لك علامة صح حطيت جوا من فتحت؟ إيه لا ما فتحت، لا. لا غير تحط علامة صح. هسه عوفنا ام اللول لازم نلقي القبض عليها. واضح؟ وين ابو الاستخبارات وين؟ خليه يحدد وين ابو لنا الموقع. الاستخبارات؟ خلي يجيب الاستخبارات. جماعة الامن الوطني. السلام عليكم. سيدي اوامر وعليكم السلام. وين هم اللول؟ وين خاتله؟ بيت مايكل. تمام، تتوجه قدامي انت ونسلل عليها، okay؟ تمام. يلا عيني، قول يلا يلا. شباب نوصل، بس توصل كلمة ام اللول خمس يا كلمة ام اللول عراق توب توصل. بس توصل 5000 قبل نحول احرف انجليزي لان اجانا حظر، ما اعرف ليش. انا جديد على التيك توك، انا تدرون قناتي ذيك بيها مليون. صح؟ وش اسمه؟ واليوتيوب نص مليون، فهنا أنا جديد بالتيك توك ما اعرف شنو سياساته. يلا شباب وصلونا عراق توب 5000 يلا حتى نبدا احرف انجليزية، لان جانا حظر، ومن يجينا حظر انا تلعب نفسي قبل اسده. لان ما يقوم ما تجي ناس جدد، فهمتوا شلون؟ وانا يعني ان شاء الله برمضان راح اسوي لكم سلسلة جديدة وحلوه ومرتبة. يلا شباب وصلونا بسرعة عراق توب عراق توب عراق توب. انتم جماعة الاحرف الانجليزية ما كتبوا عراق توب حتى توصل بسرعة شباب. ورانا نبدا احرف انجليزي يا اخوان. عاقد هذا اللي حضر يفلش البث تفلش تدري؟ ايه بس لو حاط علامة صح ما عليه شيء. دير بالك دير بالك سيدي الكاديلاك برا، حمايات حمايات سيدي. لا لا ارجع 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 ارجع. اصبر اصبر خل ارجع لي يشوفونا لي يشوفونا اصبر. وصلت 5000 وصلت صورها. ها صورها يلا. كفو. يلا شباب هسه عفوا كلمة عراق توب بعد احرف انجليزية حتى يروح الحظر من عندي. باو عليه مسدس اسلحة كواتم ونسل سيد حاط. اي نسل باوع. وين ابو شاهين؟ ابو شاهين وينه؟ ابو شاهين راح اتسلل عليهم، اريد اشوف ام اللول ايش تحكي ايش تسولف. okay؟ تمام سيدي، يعني ولا عسكري يجي وراك بس احنا يعني نراقب المكان. اي يلا. okay سيدي. حسين طلع. هذا شباب فدوى لقلبكم تحفيزكم انه يا اخوان حتى الحظر يروح. اعرف انجليزية يا اخوان، اعرف انجليزية كتبوا لنا، خلي يروح الحظر. شباب اخذت لطب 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 لطب. فك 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 هناك يم السيارة، فك خلي. دير بالكم ليشوفوكم، دير بالكم ليشوفوكم. هذا واحد على اليمين. كيفك؟ اصبر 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 اصبر. لا حد يطب، لا حد يصعد، لا حد يصعد، لا حد يصعد. وقع الدرج. سيدي سيدي طاح. ارفع ايدك. ها شنو؟ ارفع ايدك. ها شنو؟ ارفع ايدك. لا اله الا الله. انت اللي خليتني. لا اله الا الله. انت اللي خليتني. حبيبي عندي سفر، انا هسه طالع طيارتي هسه يا قلبي. ام اللول وين بسرعة؟ لا اله الا الله. ام اللول وين بسرعة؟ طلعت. وين راحت؟ راحت تتسوق وتجي. تمام شباب نطفي المكان من الجثث وانت تبقى هنا واحنا خلينا نختل، بس تجي ام اللول اللزمه. افتحوا دي خلي يقعد على الشربايه. افتحوا ايديك. ملازم حسين، ملازم. افتح ايدك، اقعد شربايه. اخلي المكان، اخلي المكان، اخلي المكان، ما اريد ام اللول تحس. ارجع، ارجع لك واقعد على الشربايه، ما اريدك تحسس ام اللول احنا هنا، تمام؟ ناقص. تعال افتح ايدي عسكري، افتح ايديك. اقعد على الشربايه. اسعد تعال ادخل جوا، ادخل جوا. اوه wow. بالاحذيه والعطورات مال ام اللول. شنو هاي سيدي؟ خل اشتم الملابس. شنو هاي؟ ريحه مال باط. من الرقص من الردع عاقد. تعال صعد انت هناك اللي ورا الباب، حلو؟ وانا هنا. واضح. لك انت اقعد، اقعد على هناك سيدي. اقعد، اقعد هنا على الشربايه. عسكري انت تنسحب، ما يدم اللول تكشفك، وشكو عسكري برا خليه ينسحب. صار سيدي. يلا عني. اقعد، اقعد بالحركات هنا هنا ودوس هاي واقعد، ايدك تنام تنجطل وسوي نفسك انه ماكو احد. يلا. عاشت ايدك. خلنا ذبه بالزباله. ذبه بالزباله، شيله ذبه بالزباله. اخلي المكان بالكامل، قل لهم اخلي المكان بالكامل، المكان مخلي بالكامل. اخذه اخذه حاقد اخذه. حب انت جاي تصلي ابو الامن الوطني، اخلي المكان بالكامل، لا تبقى ولا واحد جو بالمجلس هذا. منتظرين ام اللول. حبيبي انت شنو جاي تعبدني شنو؟ نام نام اقول لك نام، سوي نفسك نايم. ام اللول اذا حست بيك، اذا حست بينا هنا دير بالك. يلا يعني سوي نفسك شلون نايم. تحس موبايلي يمكم؟ شلون تحس؟ يفقد الوعي، يفقد الوعي. يلا يعني يفقد الوعي وينجطل. انتم بيا server عراق توب حبيبي، اكتب بالبحث عراق توب تعال. يلا حبيبي نام. قلب انت شنو اثول؟ جاي اقول لك نام نام. هسه راح ننام قوة؟ نام راح تجي ام اللول، انت ما تكيف ام اللول. راح تجي هسه يا حبيبي. يلا نام، يلا دوس X ونام. يلا اسعد مو ترميها ام اللول، ارمى ابو صلعه. لا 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 لا. سيدي سامعني سيدي. اسمعك باوع، شوف باع ابو شاهين. سيدي شوف. اسمعني اسمعني. هذا حبيب ام اللول، حلو؟ حلو. اتفقنا وياه ان نحرره بس بشرط واحد، ام اللول تجي، بس تجي ام اللول شريد من عندك، تمام؟ اريد ام اللول ما تحس ولا واحد اكو برا، ام اللول رتب موضوعها من يمك انت، okay؟ من تجي هنا. تمام سيدي حاضر. okay، احنا راح نختلي هنا حتى القبض عليها. حاضر حاضر. يلا نصنط عليها. يعني طبيعي لها غرفة قبل، فهمت؟ انتم لا تجون، انتم لا تجون، ماكم علاقة، احنا القبض عليها. okay فهمت قصدك. عيني انت تحكي ويا ام اللول طبيعي، okay؟ ماشي ماشي. حاقد مو تفضحنا. لا لا سيد ابد ولا اتحرك. شباب منو ما مسوي لنا متابعه؟ خلي يسوي لنا متابعه فدوى لقلبكم. متابعه، اللي ما مسوي متابعه يسوي متابعه شباب، يلا المتابعة. ايش جاي تسوي شنايزر؟ والله ناصبين كمين لام اللول. ام اللول ما تعرفونها؟ شباب اريد نطب 30,000 متابع، يلا شباب الكل يتابع، اللي ما متابع يتابع شباب. يلا فزعتكم اخوان، الكل يتابع، الكل يضغط متابعه وفعل الجرس حتى شنو؟ نسوي متابعه، سوينا مشاهده اولا. اسعد عيني سيدي. بشرفك هاي مال الاصفر، بشرفك. ها سيدي؟ قلت لي عليه، قلت لي اصفر، هذا اصفر هذا لو ابيض؟ هذا يكفي؟ والله يكفي هذا. يلا خلينا نراقب ونشوف ام اللول من تجي ايش راح يصير. يلا اقول لك اذا صارت حركات لا اخلاقية قبل نلقي القبض عليهم، okay؟ يلا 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 سيدي. شباب ايدكم ايدكم على راح الحظر، مبروك لك حاقد، راح الحظر، راح الحظر من البيت. فدوى لقلبكم كفو. يلا خلي يشدونها مشاركات. يلا شباب شدوا مشاركات حتى يرجع البث 2000 مثل من الساعة. يلا ام اللول راح تجي، نريد البث معلق. يا رب اقول لك حاقد بس راح اخذ لي شمه من ملابس ام اللول. لا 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 بشرفك سيدي فضحتنا. بس ما يخالف شباب، فضحتنا الله يفضحك. بس خله افتش ادور. شو تدور؟ هاي خط هذا هنا شو اسمه؟ هاي شنو هذا اصطناعي؟ لا خرب ابوك، اسكت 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 اسكت، انا بالقوم سكت المتابعين لو يهجمون علي. اسكت. شباب متابعه، اللي ما متابعني يسوي متابعه. شنو ام اللول وينها؟ تاخرت. اصبر خلي احاكي واجي، اصبر. اقول لك باوع. قول. اريدك تصير رومانسي وياها من تجي، okay؟ ما اريدك تحس. صايرين صايرين، ماشي. اتفقت ويا ابو صلعه. اقول لك سيدي، هاي الكراتين ايش بيها هاي فوق؟ هاي الكراتين كلها اصطناعي بيها. تاك واضح النداء. يلا. اقول لك ايش بيه هذا حبيبها؟ شو يرجف؟ واضح واضح. شو سيدي، وصلوا. بنطلونك؟ وصلوا. وصلوا؟ اسكت اسكت. اي سيدي وصلوا، راح يوصلون. شباب، ام اللول وصلت، ام اللول وصلت. شباب، نلقي القبض عليه لو نبقى نباوع؟ اذا تكبيسنا وصل 400 الف تكبيس يا شباب نبقى نباوع. حاليا احنا تكبيسنا 340 الف. يلا شباب، حاقد. ها سيدي. ولك عوف سيدي، لك ام اللول راح تجي، لك هاي حلم حياتي. اصبر. سيدي، انت كل ساعة ورحت يمهن، عوفهن. بس خلينا نزح حذائي لان جاي يطلع صوت من نمشي. سيدي، تريد اجيب لك اياه؟ هذاك يا هو هناك محطوط. هو نزعت حذائي، شوف، حتى ما يسمع الصوت. بقيت بالجواري. شباب، ايد وحده، ايد وحده، ايد وحده، ايد وحده، خلينا نوصل 400 الف. حاقد، ترى هني التكبيس يوصل نص مليون اليوم. ما يقدرون. شباب، بالخوه تكبيسنا يوصل نص مليون. كل شيء ما اقول لكم، والله تقدرون، والقران تقدرون. واللي ما متابع سيدي، وين هسه هم جاي بس يباعون حاليا، منتظرين الفقرة راح تصير. يلا، اللي ما ما منتظر يكبسون. يلا شباب، محمد شكرا على الدعم. شباب، اللي عنده ورده، عنده شيء يذب لنا، ترى هي كلها 1000 دينار، صرت مثل شاجور الالعاب. هن كل 500 دينار شباب، ناكل انا والحجي، لابوي 500 ولا 500، الله يخليكم. اقول لك شو هاي تاخرت ام اللول. خل اسئله، اصبر. باوع طنيري. قول. ام اللول وينها؟ ام اللول وينها؟ جاية بالطريق، جاية، ازدحامات والله ازدحامات جايه. زين، انت شلون نايم هيجي؟ الموقف الموقف، بارك الله فيك. ذبان كتني الذبان. يلا، هاي مو ريحة باطك، ريحة باطك، هاي غير ريحة باطك. اقول لك الذبان ملتم على وجهه، شلون راح يبوس ام اللول ما ادري. لا اطلع سيدي، ملك الساحه. باشي يسوي يدق على قصته كل ساعه، كل ساعة ذبانه قارصته بقصته. شباب، متابعه متابعه اخوتي، تابعوا حسابي، تابعوه. هذا ما عندي بس هذا، ترى بس هذا شنايزر الاصلي، البقيات كلهم مو الي. واللول هسه تكون ضاربه شيره. لا اله الا الله. لا اله الا الله. سمعته؟ شباب متابعه، اللي ما متابع يتابع، خلينا نقرا اسماء الشباب جاي يتابعون. من تتابع حتى انه يوصلك اشعار كل ما نفتح به. شوف حلقة ايش اقول لك، وصلنا 400,000 تكبيس. جدي، صوت صوت صوت. حب كبير للمكبسين، اروح لكم فدوه. حاليا احنا بعملية القاء القبض على ام اللول. هذا اللي قدامكم على الشربايه سيدي نايم. هذا انا ما ارتاحت له والله، فويسد هذا. شوف الساعة. طبعا فويسد. باوع حاليا هذا اللي قدامكم شباب، هذا حبيب عشيق ام اللول، عشيقها هذا. حلو. ام اللول جاية من اربيل لبغداد بالبيت مالها، وهاي قدامكم، هاي ملابسها، هاي احذيتها. واحنا ببيت من هسه سيدي؟ بيت من هذا؟ بيته بس هاي غراض شو ام اسمه؟ اللول. فرانكو هذا البيت؟ اي هو هذا فرانكو، هذا فرانكو اي. باكر نروح البيت حس حس، okay؟ باكر البيت حس، باكر البيت حس حس احنا ان شاء الله. هذا اقرا. بس فرانكو، اقول لك فرانكو ايش خوش زلمة؟ مو خوش زلمة، اوقف خليك احكي. فرانكو والله العظيم اذا ما جت ام اللول افرغ هذا براسك. حبيبي انت تضرب شيره، تضرب عليها. يلا يلا. سيدي يقولون بيت مايكل. لك تعال تعال شوف صورته هو وام اللول، تعال شوف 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 صوت سيارات، والله صوت سيارات، والله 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 والله. بس خلينا نشوف الصورة سيدي. وين وين؟ على الميز، على الميز. والله ولك. هاي باحة. اختل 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 اختل. لا تطلع صوت ابد، لا تتحرك، okay؟ سيدي. شباب باقينا 50,000 ونطب نص مليون. يلا شباب، اللي ما مسوي متابعه يتابع شباب بسرعه. فوق هاي بس انقر الزائد. يلا شباب، حاليا احنا ببيت فرانكو، نريد نلقي القبض على ام اللول. مالي وينه؟ هلا هلا عمري، هلا. مشتاقة. شلونك؟ تعاي هنا، تعاي هنا، تعاي تعاي. شلونك؟ يمك حياتي. اخبارك عمري؟ هاي شنو هالدلع هذا؟ ايش لابسه؟ صحي انت، صار لي هواي ما شايفتك يا عمري. يما فتوا لهالوجه هذا، ضربتي شيره ولك يا ولي؟ ضاربة بطة من راسك، حلوة حياتي. ضربه شيره؟ عاقل. يا عمري العدل ويا. بس عاقل. بعد شو رتبت الفراش، بس بعد شو رتبت الفراش بعد. من ينامون على الشربايه نشيت عليهم، okay؟ يلا يلا تعال. خلي يسولفون، خلي يسولفون. خلينا نمدد شوي، تعال. خلي يكملون، خلي يكملون. إيه، خلي يكملون سوالف. فدوى لعمرك يما بعد زرور. تعبانة صراحة، كلش تعبانة. لا خلي ينامون سيدي. اي خلي ينامون. شو اكلك، شو عجب يا كل مره ترقص، شو ما رقصت له؟ ويلي شنو رقص؟ هسه راح يشغلون، هسه راح يشغلون. غير حياتي حبيبتك. شباب نتدخل لو ننتظر؟ ما لابسه الباس. ننتظر رقم سيدي 2. شباب، نتدخل شباب رقم جاي 1. يهزون سيدي. يفركون ايش يسوون؟ اسكت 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 اسكت، خلينا نشوف راح ترقص. لا الحفله شو كنت بتصبر. يلا تعاي نامي نامي، تعاي مددي تعاي. حياتي. شو ما رقصت له؟ قاعد ترقص له؟ حياتي مدد، خليني اسوي لك مساج. راح ترقص له، راح ترقص له، اي راح ترقص له، إي. مساج مساج. إي، راح ترقص له. يلا. ماشي. ويلي اوف اوف. شلون حياتي؟ ولك فرانكو، ولك فرانكو راح يبعرنا. اقول لك خو ماكو شيء علينا احنا على التلفزيون، ماكو سليمه. اخ اخ. ولك قطع الندى. ويلي هاي وين؟ ولك بعيدة عني من زمان ولك. حبيبي تلفي مشغول. اصبر اصبر، حاقد جاي تفرك ليه؟ جاي تفرك براسي. حبيبي حبك انا يا روحي. يا قلبي قلبي فدوى لايدك. راح ترقص له، راح ترقص له، راح ترقص له. سيدي عوف الرقص. انت شنو؟ شو مشنج؟ ايش بيك؟ اخ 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 اخ. ليش ما سيدي هي على شنو تحبه؟ شوف وجهه. شنو بيها ريحه؟ ها تقول له بيه خيسه. قلت لك وصيتك على اساس تغسل، ليش ما غسلت؟ ها؟ سبحت حبيبتي سبحت، انا غير سبحت، شو اسوي بعد؟ يلا مبين الطريق تعبك حياتي. خرب عرضك ام هسه اللول. نسبح، هسه نسبح سوا، هسه نسبح سوا. خرب عرضك ام اللول. شباب هاي ام اللول وفرانكو، احنا حاليا ببيتهم، نريد نلقي القبض عليهم. نتدخل هسه لو ننتظر بعد؟ اذا ننتظر رقم 2. قومي قومي شوي، نتدخل هسه رقصي لي، رقم 1. قومي راح ترقص، راح ترقص. قومي شوي رقصي لي، قومي صعدي على الشربايه ولك بربوك، صعدي. جهز نفسك يا سعد، جهز نفسك. صعدي. راح ترقص. يلا رقصينا شوي، رقصينا نغير ال mood. حبيبي مستعد؟ يلا رقصي عمري يلا. شنو؟ مستعد شنو؟ جاي حياتي؟ ترقص لو شنو؟ رقصينا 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 يا عيني ترقصينا. اويلي نعنع على راسك ابو خلدون. اي عافيه حياتي. بواحين كبار. يا يما شوفوا شوفوا يروحوا لك فدوى النواب كلهم. لك هاي جاي ترقص لو شنو؟ ها نتدخل هسه؟ اويلي سيدي جاي يسوي. هل يلا حياتي خل ارقص لك. والله رقصي. اي هلا هلا هلا. صحتي وكل فلوسي. هلا هلا. محمد الحلبوسي. فدوى للشعب، فدوى فلوس الشعب، فدوى روحي. هلا هلا. شنو هاي حاقد؟ حاقد طلع ايدك، وانا وديت ايدك. يلا حاقد. ويلي فريها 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 فريها. هاي الكرتون اللي فوق راسي بيا اصطناعي، كذا وشمر لهم. خرب عرضك فلانكو. إيه فريها بعد. اي هلو روحي. ويلي يلا نتدخل. شباب اللي ما مسوي متابعه يسوي متابعه شباب بسرعه. يلا خلينا نتدخل. يلا يلا باور. يلا يلا 1 2 3. وقف. وقف لك، وقف وقف وقف. قوم لك، قوم ارفع يدك. هاي شنو يا حبيبي؟ رفع ايدك، نزلي. شنو؟ نزلي. شنو؟ نزلي. لا تخافين حبيبتي، لا تخافين، لا تخافين. اقعد بالقاع، اقعد بالقاع، اقعد بالقاع، اقعد بالقاع، اقعد لا بالقاع. تخافين. يا صوت صحيح. لا تخافين. منو حكايتي؟ منو؟ لا تخافين، لا تخافين، رفع ايدك شو معلش، لا تخافين. رفع ايدك. لا تخافين. رفع ايدك. بس رفع ايدك. رفع ايدك. معلش معلش معلش، اطلعك والله اطلعك، معلش يمي يمي، بس رفع ايدك حالي، رفع ايدك. دقيقة، رفع ايدك. تعال قوم وقفي. حاقد، اخذ فرانكو طلع برا. تعالي طبوا بهاي الغرفة انت. وين ماخذه؟ شو تسوي حبيبي؟ طبي اجراءات امنية حبيبي. وين ماخذه؟ اخذه هذا حاقد، اخذه. ممنوع ممنوع ممنوع. اخذه. لا تخافين عمري. اخذه برا، اخذه برا، اخذه برا. لا تخافين. اطلع برا راح ارميك. انا يمك، انا يمك، انا يمك، لا تخافين. منو انتم؟ السلام عليكم. عليكم السلام. اقول لك شنو علاقتك بفرانكو؟ علاقتي قوية. ليش؟ شنو لك دخل؟ تمام. تقدرين توارين المحادثات بينك وبين فرانكو؟ لا عيني، هاي خصوصيات. عسكري اعطيني مجال بس خلي اشوف رزقي، فدوى قلبك. تشوف رزقك ما تستحي؟ شنو قصدك؟ دير وجهك عسكري. يلا يلا داير، مو انا سيدي خاف يداهمون، خاف يداهمون. لا ما يداهمون، روح هناك، روح برا، اطلع من الغرفة، اطلع، اقفل الباب علينا هسه اجيك. انت تخوف، كلش خايفة من عندك. خايفة من عندي؟ كلش ايه. ليش خايفة من عندي؟ شنو شبيه انا؟ بس خلينا نزعل خوذي. ما ادري، كلش تخوف. ليش اخوف؟ ما ابي اي شيء انا، خوش ولد ترى. اقول لك انت نزلي ايدك، ارتاحي ارتاحي، ماشي. اقول لك انت املس اكثر من حبيبي. هساني املس مو املس. العربيد يموت على الحشيش. شوفي شوفي. بشوف. نرتبط انا وياك واطلع من الشعره من العجين، تقضين ليله كامله يمي. okay بس صعب. شلون صعب؟ اني ما خونك حبيبي. هو شو تخوني؟ عوفي بدي خليه يولي هذا الموطي فرانكو. يعني تعطيني فلوس اكثر لو لا؟ انطيك كل شيء، شنو اللي ببالك اعطيك اياه. يلا ها هي لعد موافقة. يلا تمام، اعطينا رقم تليفونك. اكتب. سجلي رقمي يمك. يلا اعطيني اياه. اصبري. شباب دير بالكم واحد يدق علي، راح ارد رقمي الحقيقي. okay؟ والله يدق علي هسه غير بالبث اتعارك وياه. صبري خل اطلع رقمي. سجلي. ايش قد؟ 0773. okay. 563. okay. 34. okay. 94. اسميك. اعيد لك اياه؟ لا هاي هي. خلي اعيد لك اياه، ما من دق علي. شباب شنو الفيلم والله؟ يرمش واحد. غلط بالرقم. سجلي سجلي، من دق علي. يلا يلا يلا. اصبر، واحد دق علي، صبري. هذا رقمك؟ هذا رقمك؟ هذا رقمك؟ لا لا مو رقمي. قاعد تدق علي هاي شاعر. هذا رقمك؟ هذا رقمك؟ الو. من انت ام اللول؟ الو الو، منو؟ منو؟ ها منو هذا يا معودين؟ دق علي دق علي، يلا حارد لك رقم مرة ثانية. 0773. 56 33 494. هم يدق علي. الو، عم جاي يدقون علي. سمعي دق علي، عم يدق علي. لا اله الا الله. الو الو، من انت؟ انت منو؟ لك الو، قاموا يدقون علي. لكن المتابعين قاموا يدقون علي، رطيت رقم الام اللو قاموا يدقون علي. من هذا؟ الو. لا اله الا الله. الو، شو تريد حبيبي؟ الو، تليفون احترق. الو، من انت؟ وياك على البث انا. على البث؟ انا ترى ارتم اللون تخابرني مو انت. لا استاذ. حبيبي بس خت خابرنا ام اللول وانت وراها انت دورك وراها. لا لا، ام اللول. يلا الو.